نحن هنا الآن في وادي الصفراء في قرية خيف الحزامي. هذه القرية فوق، وهذا السور أمامنا، وهنا مدخل، وهنا كذلك هذا الباب يقفل وقت الهجوم على القرية. وهنا شوفوا الفكر الذكي عندهم، هذا الدرج لا يعرفه إلا أهل القرية. إذا قفل الباب يدخل منه الداخل اللي من أهل القرية، وتكون الحراسة خلفه. وهنا عين الماء في خيف الحزامي في وادي الصفراء. انظروا إلى الجمال، الله الله الله، والإبداع المعماري في البناء والإبداع الهندسي. هذه عين الماء، استمتعوا بالجمال المعماري من الطبيعة. مكونات رصف الحجارة، هذه العين نزول، وهذه عين الماء تأتي من الجبال، تأتي من هنا من هذه الجهة، يمشي الماء ويتجمع في هذا المكان كله ويذهب من هنا. طبعا كذلك هنا النزول عندنا، فيستقي منها الناس والقوافل على الطريق. كذلك هذا المسجد مسجد أثري قديم جدا، أعيد تصميم، أعيد ترميمه بشكل جميل جدا، مع المحافظة على محاولة تراثه القديم. نحن الآن في خيف الحزامي، وهذه القرية في الأعلى كما تشاهدونها.